multiplication of vectors ضرب المتجهات. Sometimes we need in physics to multiply a vector by a vector and get a scalar quantity as a result, and other times the multiplication of two vectors give as a vector as a resultant, so that we will represent to two ways for vectors multiplication. يقول في بعض الأحيان في بعض الأوقات نحتاج أن نضرب كمية في حالة الفيزياء، نضرب كمية فيزيائية متجهة بأخرى متجهة نحصل على كمية مقدارية أو قياسية. وفي أحيان أخرى أن نضرب متجهين كلاهما vectors أو إحداهما vectors والآخر شنو؟ أو كلاهما vectors نحصل على كمية اتجاهية. فلهذا الغرض راح نعمل على طريقة ضرب المتجهات وهنالك يقول two ways of vector multiplication. هنالك طريقتين لضرب المتجهات. نجي على الطريقة الأولى scalar product dot product، الضرب النقطي أو الضرب المقداري. يقول the scalar product is called، سميت بهذا الاسم so because the resultant of the product is a scalar quantity. سميت بالكميات المقدارية لأن حاصل ضربهم ينطيك كمية مقدارية. and also called dot product، وكذلك تسمى بالضرب النقطي. ليش؟ because the sign of the product in it is a dot، أو لأن حاصل ضرب بيناتهم أكو نقطة، فلهذا سمي بالضرب النقطي. إذن بنات هنالك two ways for vector multiplication. The first one is called scalar product. الضرب الأول يسمى بالضرب القياسي أو المقداري اللي هو أما يسمى scalar product أو dot product. نجي على ال other ways أو قبل ال other ways الطريقة الثانية. يقول الطريقة الأخرى the scalar product dot product the vectors A and or dot B is known as. قانون الضرب النقطي أو إحنا نسميه المقداري يساوي الأبسوليوت لحاصل ضرب A دوت B يساوي A بالقيمة المطلقة في B للقيمة المطلقة في كوساين ثيتا، حيث نقول ثيتا is the angle between the vector A and B. هذا هو رسم المتجهين. هذا عندك المتجه A والمتجه B بيناتهم زاوية سميها الثيتا. فقانون الضرب النقطي هو A دوت B equal A absolute B absolute cosine theta. Well, theta represent to the angle between A dot B. يقول طبعا theta هي الزاوية المحصورة بين المتجه A and B at its range between 0 and 180. يقول قيمتها تنحصر من الصفر إلى حد 180. فهذا بالنسبة للضرب الأول بنات تحفظوا لي يعني كقانون، وحتى لو رسم ما بيشي زين. أني هنا نجي على هذا المتجه B المسقط مالته هذا ينطيك، بما أنه قلت لكم الزاوية قريبة من الضلع إذن B مضروبة في كوساين ثيتا. هاي بالنسبة للفيكتور B. نجي على الضرب الثاني يسموه فيكتور برودكت، الضرب الاتجاهي أو المتقاطع cross product زين. أني this kind of vector multiplication is called vector product. هذا النوع من الضرب يسمى بالضرب الاتجاهي because ليش؟ the resultant of vector product is a vector quantity، لأن ناتج ضرب هالمتجهين ينطيني كمية اتجاهية quantity is where the result of the multiplication of two vectors is a third vector that is perpendicular to the two vectors and the plan A B notes figure 25. يقول هنالك هذا الضرب شو اسميه؟ الضرب الاتجاهي. فالمتجهين A و B متقاطعان مع بعضهم، كلاهما متجهين زاوية بينهم ثيتا،
وهنالك متجه ثالث هو C عمودي على كلا المتجه A و B. إذن الضرب الاتجاهي للمتجه C جاي من A cross B. A cross B هو يعني بالضرب الاتجاهي. mathematically نقول C رياضيا يعبر عنه C كمتجه equal A cross B. قلنا عندنا هسه هذا هو الضرب الاتجاهي. قانون تحفظيلية المتجه C absolute يساوي absolute A قيمة مطلقة A قيمة مطلقة B مضروب في sin theta. we apply the right hand rule نطبق قاعدة اليد اليمنى to determine the direction of the resultant factor. نطبق قاعدة الكف اليمنى حتى نحدد اتجاه المتجه المحصل of the cross product. cross product mean A cross B A B sin theta. زين أني حيث أن المتجه C يكون عمودي على حاصل تقاطع أو حاصل ضرب ال A cross B. إذن we know that we have two ways for multiplication of the vector. The first one is called dot product الضرب النقطي, and the other way is called multiplication أو cross multiplication أو vector multiplication ضرب الاتجاهي, والأول يسموه دوت. إذن عندي دوت وعندي فيكتور ضرب نقطي وضرب اتجاهي. الضرب النقطي سمي بالنقطي لأن بيناتهم نقطة، وسمي بالمقداري لأنه حاصل ضرب كميتين A و B تنتج كمية مقدارية. هذا الآخر الضرب الاتجاهي سمي بالاتجاهي لأن حاصل ضربهم ينطيني كمية اتجاهية. نعم نجي هنا بنات example 5 يقول a force that has a magnitude of 14 Newton in the direction of 37 above the horizon affected an object, so it moved the object at a displacement of 10 meter horizontally. Calculate the magnitude of the work. طبعا بنات عندي ملاحظة مهمة، دائما الضرب النقطي أو المقداري تستعمليه للكميات العددية. هاي فد معلومة تفيدك. الضرب النقطي للكميات العددية لأن ينتج لي scalar quantity، هاي لازم تعرفيها. والضرب الاتجاهي يستعمل للكميات الاتجاهية فقط، ولهذا سمي النقطي وسمي بالسكيلر لأنه كمية مقدارية. بينما الكروس سمي اتجاهي لأن ناتج من الكمية الاتجاهية. هسه قالك هنا أثرت قوة مقدارها 40 نيوتن على هذا الصندوق، وكان الصندوق القوة تعمل هذه الفورس تعمل زاوية 37 مع محور X.